اهلا وسهلا ومرحبا بكم الناس الكل، هذه ال matinale في ساعتنا الاخيره. اهلا وسهلا بك منى. اهلا وسهلا ومرحبا بك رحايم. قلت لي منى، ذكرت الضيفه نتاعي، عرفتش على شكون انت، هذاك علاش ضيعت من الاول، عملت لك ال blanc. اليوم باش يكون حديثنا حول الكلية الخاصة للتصرف وعلوم الادارة بسوسه. ضيف اليوم. ضيفنا لليوم فاطمة المتهم، مسؤول عن الانتداب والتواصل مع الطلبة في الكلية الخاصة للتصرف وعلوم الإدارة بسوسة. مدام منى جعدان، رئيس قسم إدارة الأعمال بالكلية الخاصة للتصرف والعلوم الإدارة بسوسة. مرحبا بكم. عايشك، مرحبا بك. سعيد بحضوركم بحذاي. يعيشك، merci beaucoup. Merci pour cette invitation. يعيشكم، merci pour l'accueil chaleureux نتاعكم. فرحانين برشا. يعيشك. خذوا راحتكم معانا راهو. اسمع، surtout ادارة الاعمال والانتداب، donc تعرفوا كيف باش نديروا الحوار مع بعضنا، كيف باش يكون حوارنا سهل على الاخر. مدام فاطمه، كلية الخاصة للتصرف وعلوم الإدارة بسوسة، للناس اللي ما يعرفوهاش، مازال ما عندهمش عليها فكرة. نحب نقول لهم اللي la FMSA، la faculté privée de management et des sciences de l'administration de Sousse، موجودة في سهلول، plus précisément في نهج الحرية، à côté du service des mines. وين STEG. وين STEG. C'est ça، تخلي STEG شوية على يمينك وتكمل تفوتها. احنا على الكيس principal، on a choisi la proximité باش العباد الكل تنجم تجينا، مرحبا بهم. به احنا nous sommes une faculté agréée par l'État sous le numéro 11/2014. J'insiste sur ça باش نقول اللي ال faculté نتاعنا faculté معترف بها في وزارة التعليم العالي والبحث العلمي. زادت نجمو تلقاونا على دليل التوجيه الجامعي بالنسبة les bacheliers، les nouveaux bacheliers نتاعنا. موجودة في الدليل، قانونية امور. Voilà، nos diplômes sont agréés، امورنا مليقله. كي نحكيو على diplômes، licence، master؟ Licence et master. موجودين. موجودين. واختصاصكم كان في الاقتصاد والتصرف، هذا الاختصاص. Nous sommes spécialisés dans les domaines des sciences économiques et de gestion. هذه هذه هي، وال choix نتاعنا هذا ما جاش من عدم. احنا نعرفوا ساعة الناس الكل اللي les diplômes في تونس، toutes les facultés privées offrent les mêmes diplômes et le parcours il est imposé par le ministère. احنا la FMSA اخترنا باش يكون اختصاصنا en relation directe avec le marché de l'emploi. علاش؟ سوق الشغل يحكم فينا في الاخر، ما نحبكش تاخذ شهادة وتقعد بطال في الدار. Exactement. Donc احنا on a fait une étude approfondie sur le terrain ورينا les besoins نتاع les entreprises الكل متجهين les domaines نتاع ال comptabilité، la finance، le marketing، le management. شكون توا اللي عنده شركه، que ce soit une grande entreprise ولا une petite entreprise، شكون اللي ما حاجتوش ب marketeur، ما حاجتوش ب financier، ما حاجتوش ب comptable، ما حاجتوش ب auditeur؟ العباد الكل، c'est un besoin اللي عمره لا يتنحى على ال marché de l'emploi. نعرفوا اللي احنا الناس الكل، حتى اني en tant que parent، نحب ولدي نهار اخر يولي médecin ولا ingénieur، اما زاد ce sont هذم des spécialités اللي عمرهم ما يموتوا ومطلوبين معناها في تونس، que ce soit في تونس ولا خارج تونس. حتى في العالم. Voilà، حتى خارج تونس مطلوبين. Donc معناها ce sont des diplômes très très مطلوبين برشا في ال marché. مدام فاطمه، خلينا نعاودوا نذكروا الناس الكل، اليوم حتى لو في الكلية الخاصة بحذاكم انتوما نعطيو اكثر من قرايه واكثر من شهاده، خاطر نعطيو des stages، نوفروا des stages. اليوم هذا مهم برشا راهو، معناتها باش نحضرك للحياة المهنيه. Des contacts، اليوم نحكيو على l'hébergement اللي زاد توفروا للناس اللي قاعدة تخمم. راه ماهوش بالسهل بو ولا ام يبدا خايف على بنته وولده 18 سنه، يقول كيف باش نسيب وانا اليوم. Donc بحذاكم هذا راهو زاد مهم برشا، حتى les cartes de séjour تنجموا توفروه. Exactement. احنا à la FMSA on essaye toujours، معناها شنو هي la mission principale نتاعنا؟ هي تكوين الطالب تكوين شامل. احنا à la FMSA، شنو هي الحاجة اللي باش نجم تميزنا احنا en tant que FMSA؟ احنا à la FMSA معناها vous allez trouver la bonne orientation, l'encadrement, le suivi, l'écoute. On est toujours à l'écoute, on est toujours disponible للطلبة نتاعنا، que ce soit tunisien ولا étranger. اكثر من هكا، فما حتى des clubs مدام، انه le fait زاد اليوم راهو le fait نقريك وتكون طيارة وعالمي في باش تحلي اي situation وقت في معاك في هذا الكل، اما c'est important زاده en parallèle تكون عندك حياتك اللي تنجم تساهم بها بعد حتى في Exactement. احنا نعرفوا اللي معناها en tant qu'étudiant، les étudiants الكل يعديو اكثر الوقت نتاعهم في ال faculté. معناها هاك علاش on a voulu faire de la FMSA sa deuxième famille. Donc on a essayé de créer des clubs كيما le club de musique, club d'entrepreneuriat. On a même créé le club tunisien de la FMSA. سلموا عليهم. Voilà, سلموا عليهم برشا برشا. لا، قاعدين يخدموا في خدمة مزيان باهي. اليوم الحياة الطلابيه مهمة برشا اليوم ويعيشها وقتها. Voilà، هي اللي باش تخليهم نهار اخر معناها on essaie toujours de former. احنا عادش نحبوا معناها on se مش باش نقريك وخبراء على روحك. Exactement, on essaie toujours de former des futurs leaders. معناها on essaie، ما عادش نحبوا نخموا كان على الدبلوم، نخموا على ال carrière. كي جينا تلميذ par exemple، يعني فما étudiante جاتنا حبت تعمل mastère de recherche. ال mastère de recherche، ديما احنا عندنا نقولوا في les facultés privées، كي تعمل faculté privée من بعد ما تنجمش تكمل ال mastère de recherche نتاعك. احنا عندنا les étudiants تاعنا في la FMSA اللي qui ont été admis dans des facultés étatiques pour continuer leur master de recherche. وعندنا des étudiants زاده اللي مشيو كملوا قرايتهم، que ce soit في فرنسا ولا في كندا، في اوتاوا. معناها notre diplôme معناها يخليك تمشي تقرا زاده لبرا، مش c'est un diplôme tunisien معناها يقعد في تونس، لا. عابر القارات. Voilà، c'est un diplôme international زاده اللي يخليك تقرا زاده لبرا. باكثر التفاصيل تنجموا تلقاوها على ال site officiel نتاعهم www.fmsa.ens.tn، والا تنجموا تتصلوا بهم على 50 84 51 50، 50 84 51 50. مدام منى جعيدين، رئيسة قسم الاداره، كي نجي بحذاكم شنو هما les diplômes نجم انا اليوم نخرج بيهم كي نقرا بحذاكم في الكلية الخاصة للتصرف وعلوم الادارة بسوسه؟ ساعة صباح خير ونحب نشكركم على الاستضافة و nous sommes très honorés d'être parmi vous et on vous remercie pour l'accueil chaleureux. عايشك. Donc احنا pour les diplômes، nous avons، كيما قالت Madame Fatma، nous sommes spécialisés en sciences économiques et de gestion. Donc au niveau de la licence، nous avons cinq diplômes. Nous avons le management des PME، عندنا le marketing، عندنا la gestion comptable et financière، عندنا زادة comme diplôme de licence la finance islamique et puis en dernier lieu عندنا le commerce et la finance et le commerce international. باهي، ما نقتصروش كان على les licences pour assurer Juste un certain كان قصيت عليك بالعسل، سامحني مدام منى. باهي برشا اليوم كي نحكيو على ال management des PME، وقت نعرفوا اكثر من 80% من النسيج الاقتصادي فيه هذوما المؤسسات الصغرى والمتوسطه، donc مهم برشا. وال finance islamique اللي هو التوجه تونسي، على الاقل عالمي، ماشي ياخذ في زيتا. donc اليوم نجم نلقى روحي في marché concurrentiel وقت اللي ندخل في ال marché نتاع الشغل، حاجة باهيه. Sinon في ماستر، كي نحكيو على الماستر نحكيو على bac plus 5. Exactement. خاطر احنا توا في ال système LMD، donc licence c'est 3 ans ومن بعديك الماستر نزيدوا 2 ans de spécialité en master. Donc pour assurer la continuité du cursus في وسط la FMSA Business School، nous avons tenté، معناتها عندنا في وسط la FMSA كان مش une seule، معناتها كان مش deux spécialités، une spécialité minimum par domaine d'activité. Par exemple في ال management عندنا management des organisations اللي هو c'est un master شامل en quelque sorte، وعندنا la gestion des ressources humaines اللي هو c'est un master bien spécifique. Donc هذايا بالنسبة لل management. عندنا زاده le marketing événementiel et touristique، عندنا la finance islamique، l'ingénierie financière et puis nous avons donc la comptabilité, contrôle et audit et puis زاده عندنا le commerce international. هذايا بالنسبة لل licences و les masters. Donc nous avons 5 licences et puis 7 masters. Nous avons 12 diplômes en tout. نعاودوا نذكروا راي en parallèle في ال licence وفي الماستر باش تلقاو des formations هذوما، باش تلقاو des visites اليوم sur terrain معناتها للشركات، هذوما راهو موجودين en parallèle مع القراية اللي تقرا فيها. Parfaitement. Donc نحب نتطرق لحاجة مهمة برشا، راهو بالنسبة لل FMSA Business School، le choix des diplômes، il n'a pas été fait de manière arbitraire. معناتها مش بطريقة عشوائية احنا قلنا باش نختاروا tel ولا tel diplôme. C'était très réfléchi. Par exemple تو انت في المؤسسات الاخرين نجموا نلقاو معناتها la licence en comptabilité ولا la licence en finance. احنا on a essayé d'avoir une licence qui fait la combinaison des deux, à savoir la gestion comptable et financière، باش الطالب يكون عنده فكرة شاملة على الميادين الاثنين. ويكون polyvalent، وهذاك باش يسمح له انه يكون plus compétitif على ال marché de l'emploi. هذا بالنسبه، سامحني، donc هذه بالنسبة لل licence. مثلا خذيت un exemple par spécialité. لو كان مثلا ناخذوا la spécialité comptabilité contrôle audit au niveau du mastère، راهو الطالب عندنا احنا في ال FMSA، بخلاف le diplôme académique en comptabilité contrôle et audit، on lui fournit une formation complémentaire qui va lui permettre d'avoir des informations complètes، une formation plus complète، شاملة اكثر، اللي باش تخول له انه يعدي le concours national de l'expertise comptable ويولي ان شاء الله donc خبير محاسب. Un futur expert comptable. ان شاء الله. ان شاء الله. نعاود نذكرهم، لازمني الباك باش نقعد نقرا عندكم licence، لازمني licence باش نمشي نقرا عندكم mastère. Exactement، هذوك les conditions d'admission. نجم انا قريت étatique licence ونجيب بحذاكم mastère؟ Bien sûr. Possible الحكايه. باهي، نعاود نذكركم، اكثر تفاصيل تنجموا تلقاوها على www.fmsa.ens.tn. اكثر من هكا، cellule d'écoute، خليه استماع موجودة عندكم مدام فاطمه، بالنسبة للعائلات و les étudiants. Voilà، كيما قلت لك، l'étudiant ديما يقضي وقته في la FMSA، معناها la FMSA c'est sa deuxième famille. Donc on a créé une cellule d'écoute pour les étudiants. Cellule écoute هذيك شنية هي؟ حاجة مهمة برشا، هي نقطة تواصل ما بيننا وما بين الطالب. باهي، شنية ها cellule d'écoute؟ باهي، احنا نعرفوا اللي عندنا des étudiants étrangers et des étudiants tunisiens. Les étudiants étrangers, lorsqu'ils viennent ici en Tunisie, c'est la FMSA qui assure le logement dans un foyer universitaire. C'est elle qui assure aussi l'obtention, voilà, la préparation des papiers pour qu'ils puissent avoir la carte séjour. D'accord؟ Et puis معناتها الماشي وجاي نتاع الادارات ترتحوه منه، معناتها يعرف كان ال carte séjour نتاعو. كل شيء. وين يسكن. كل شيء، voilà، وين يسكن aussi. C'est très important على خاطر l'étudiant étranger، lorsqu'il vient ici pour la première fois en Tunisie, c'est sa première expérience. حتى le parent, il doit être rassuré. Donc on essaie, ça, déjà on est toujours en contact avec les parents, que ce soit tunisien ou étranger، الكلهم يعرفوا وليدهم هوني في la FMSA فاش قاعدين يعملوا. C'est pour ça que la FMSA c'est une famille, c'est sa deuxième famille. On est toujours à l'écoute. شنو اخر؟ حتى بالنسبة للطلبة التوانسة زادا اللي جايين من كافة انحاء تونس، مرحبا بهم زادا. La FMSA باش تعاونهم باش يلقاو زادا وين يسكنوا وتعاونهم زادا، حتى هما زادا جايين باش يبعدوا على عائلاتهم. La FMSA زادا c'est leur deuxième famille. En plus, par rapport au Par rapport، قال لي نعرف مدام. اسمع، اللي قعد انا في بالي باش نقول لك، كي تدخل لنا زاد cellule d'écoute لل famille، l'étudiant، نعرفوا زاد راهو العمر نتاع 18 22 délicat شويه. عندنا des étudiants اللي يجيو ما عندهمش حتى 18 ans. انا قلت 18، انا معناتها. Vraiment، معناها on doit vraiment معناها تكونوا موجودين لنا معناتها. On va les orienter، on est toujours là et ils le savent، معناها on est toujours là، on les suit حتى في ال foyer، on est toujours en contact avec eux، حتى pendant les vacances on est toujours là. فهمت؟ تنصحوهم مثلا حتى في ال choix نتاع القرايه؟ Par exemple نجي نقول لك راني هكا نحب نعمل marketing، تقول لي مثلا vu les notes نتاعك مثلا il vaut mieux تمشي لل Voilà. تنصحوهم ولا يجي خلينا نقرا وكاو؟ يجي la FMSA باش يجي من برشا spécial، معناها مش باش يجي كان عامل économie ولا فما des وحيد عاملين Informatique، lettres. احنا on essaye dès le départ de باش نعملوا لهم معناها كيما on va les orienter. كيفاش باش نعملوا لهم؟ باش نشوفوا شنو هما les lacunes نتاعهم، فاش ناقصين. ما نعرفوا les littéraires ناقصين في ال maths، ما ماهمش فاهمين. Donc احنا حتى les enseignants نتاعنا من الاول ما يدخلوش direct في ال programme، on essaye toujours باش نأطروهم من الاول، باش نفسروا لهم de quoi il s'agit، باش نعملوا لهم les perspectives نتاع كل ديبلوم، نفسروا لهم les diplômes، نعطيهم les perspectives نتاعهم. وسناي معناها كيما نعرفوا، حتى pour l'obtention de la licence عندنا 2 ans de tronc commun، 2 ans de tronc commun باش تخلي للطالب بالوقت باش يفكر شنو يحب يعمل. احنا entre temps on essaie toujours de voir هو فاش باهي، on essaie de l'orienter petit à petit حتى لين هو au bout de la troisième année باش يشد الثنية، باش يعرف روحه فاش يحب il se spécialise. مدام منى، نتصور ككليه خاصة للتصرف وعلوم الادارة بسوسه، وقت اللي حليت ال fac فما objectif primordial، معناتها واو على شنو قاعدين. ريت في الاخر l'effort اللي عاملين الناس الكل باش نمشيو l'objectif. Après tout, c'est quoi l'objectif اللي تحبوا توصلوا له ككليه الخاصة للتصرف وعلوم الادارة بسوسه؟ Donc احنا كما قلنا بكريكا، اهم حاجة هي l'employabilité نتاع الطلاب نتاعنا، التشغيل. اما ذيك لازم نسكر عينيا، ما فماش. احنا باش نضمنوا ال crédibilité نتاعنا ل les parents، que ce soit لل parent بيدو يقول لك معناتها قريت صغيري بعد 3 سنين ولا بعد 5 سنين، ماذا بيا طول طول يدخل سوق الشغل. اما احنا بالنسبة للطالب معناتها شنو نجموا نزيدوه بخلاف الدبلوم؟ على خاطر الناس الكل elle offre des diplômes، que ce soit في l'étatique، que ce soit في ال privé. احنا pour garantir cette employabilité فما disons نحاولوا باش تكون فما une تكامليه كبيرة على اكثر من القرايه. صحيح. اكثر من دبلوم. Exactement. في ال formation نتاعو، كيفاش on garantit cette formation complète à travers beaucoup de vision، voilà, donc de moyens. La première chose que l'on fasse pour nos étudiants، ce sont les visites entreprises. خاطر حاجة اول حاجة هو يقرا يمشي يطلع على شركات، comment ça se passe réellement، ملي كنت تحكي له فيها يراها بعينيه. Les coulisses نتاع ال fonctionnement de l'entreprise، يشوف réellement les départements، شنو يخدم chaque département. وهذا il est garanti à travers donc des conventions de partenariat مصحينهم احنا، مبرمين مع نزل، مع وكالات اسفار، مع شركات صناعيه، et cetera. Donc هذايا بالنسبة لل complémentarité نتاع ال formation académique، donc ال visite entreprise. من اول العام زاده، بخلاف le cursus académique، عندنا des formations complémentaires اللي ولاو un rituel في وسط ال FMSA، واللي ال programme نتاع les formations هذوما نعطيوه للطالب dès le début de l'année، d'accord؟ Donc هذوما ce sont des formations en soft skills، en développement personnel، en art oratoire. Donc هذاك الكل يخول للطالب كيف كيف، donc قلنا باش يكون عنده une formation complémentaire. حاجة une autre spécificité. مهم برشا، خاطر ساعات ما يعرفش l'étudiant يبيع روحه في entretien d'embauche، خاطر واحد في كلمتين ثلاثة وما حضرش روحه. Donc مهم برشا باش هو يبيع روحه réellement، باش يبيع روحه. Exactement. Donc الحاجة الثالثة c'est que la pédagogie d'enseignement في وسط ال FMSA Business School، ce n'est pas une pédagogie classique. نعتمدوا برشا على la pédagogie active. اش معناتها pédagogie active؟ Ce sont les nouveaux moyens de communication pour transmettre le cours، à savoir عندنا les classes inversées. فهمتك. Donc les séminaires، les tables rondes وكل. Donc هذايا الكل donc نعتمدوا عليه في ال FMSA pour transmettre l'information. هذا الكل راهو موجود في الكلية الخاصة للتصرف وعلوم الادارة بسوسه، www.fmsa.ens.tn، 50 84 51 50، 50 84 51 50. Sinon الناس اللي ما خلطتش نذكروهم نهار الخميس، c'est ça، le 3 3 سبتمبر 2020 عندنا journée portes ouvertes موجوده. وين بالضبط؟ كيفاش؟ زيد حاجة على مدام موني، هذا الكل ما ينجم يكون موجود في ال FMSA كان grâce les enseignants، le corps professoral نتاعنا و les experts. Voilà، باش ما يتغشوش علينا، على خاطر vraiment نشكرهم برشا pour leur disponibilité وبالحق ال qualité d'enseignement نتاعهم، و les experts زاده نتاعنا اللي يجيو يقريو في ال FMSA pour donner le plus للطالب، باش الطالب ينجم ي se projette. حكيت على ال journée portes ouvertes، باهي. يعني بالمناسبة هذه نستدعى العباد الكل، ال journée portes ouvertes نتاعنا نهار الخميس 3 سبتمبر à partir de 9h du matin، il y aura 9 متاع الصباح. 9 متاع الصباح، il y aura une journée porte ouverte qui va porter sur la vie estudiantine de la génération Z. Donc il y aura des débats، il y aura des workshops، il y aura des débats qui vont concerner l'orientation de l'étudiant, la vie estudiantine même. Voilà. Des workshops sous deux thèmes، la confiance en soi et les pensées positives. والافكار الايجابية كان صح التعبير. Voilà، c'est ça. دعوتي خاصة الناس الكل يسمعوا فينا تو، بعض الاولياء يبدا تو مازال حاير، حتى كان عمل ال choix الاولاني صحيح اما ماهوش convaincu بيه، مقتنع، ينجم يجي يهز مع ولده ولا يجي حتى وحده. يسال. اجا، احنا لنا on va répondre à vos questionnements، معناها باش نحاولوا نجاوبوا على اسئلتكم الكل. مرحبا بكم، باش تلقاو الاساتذة نتاعنا، باش تلقاو الاداريين نتاعنا. Il y aura des موجودين باش تسالوا راه. Voilà، مرحبا بكم، مرحبا بكم في كل وقت، indépendamment من ال FMSA. معناتها يسال، يجي يسال، اسمه porte ouverte، باش تجي تسال وكهو. Exactement، مرحبا بهم à partir de 9h 9h du matin في les locaux de la FMSA. نعاود نذكر بالعنوان: نهج الحريه، على الكيس ال principal، à côté du service des mines و STEG نتاع سهلول. Donc مرحبا بالاولياء الكل، بالطلبه الكل، ب les nouveaux bacheliers. ونعاودوا نذكروا زاد الناس الكل، مدام فاطمه، مش ما ننساش. Voilà، عندنا tout un programme، le programme détaillé باش يلقاوه على ال page Facebook نتاعنا FMSA Sousse، وينجموا يزوروا زاد site web نتاعنا www.fmsa.ens.tn. ينجموا يكلمونا pour plus de détails على ال journée نتاعنا ولا على اي information تخص ال FMSA على 50 845 150. زاد ينجموا يكلمونا على 73 822 598 عندي. هذاك اش قلت، نسيت ال numéro، خاطر بكري نحب نعطيهم ديما numéro سهل باش يقعد في بالهم، هاكا ساهلين. Voilà، 50 845 150، هذايا نجاوبكم اني à tout moment. مرحبا بكم، مرحبا باسئلتكم الكل. اخر معلومة مهمه، انه des bourses d'études les majeurs اللي موجودين كل عام هذوما تقدموا. Les bourses d'études pour les majeurs de promotion. كل معناها pour vous dire، كل عام عندنا une nouveauté. معناها ساعات نعطيو des bourses d'études، خسارة سنة on n'a pas pu vu la situation. صعيب على الناس الكل. Donc, سنة الحقيقة on a fait معناها autre chose، mais généralement les majeurs de promotion نتاعنا ils sont bien gâtés و ils sont vraiment معناها باهي ياسر. Voilà. هذه دعوتنا الناس الكل باش نجموا تسالوا. عندكم من نهار الخميس 9 متاع الصباح، سهلول، تخليو STEG على يمينك، dès que تفوتها تهز عينك شوية على يمينك تلقى FMSA بالازرق البني هذيك الكل. من 9 متاع الصباح تلقاو مدام منى، تلقاو مدام فاطمه، اللي دايرين الكل، الناس الكل موجودين. www.fmsa.ens.tn، sinon تكلموا مع ال 50 4 845 150، وين تسالوا باكثر التفاصيل ديما تلقاو. الا على ال page Facebook نتاعنا FMSA Sousse، les réponses sont instantanées، نجاوبوكم على اسئلتكم الكل. N'hésitez pas à nous contacter، ومرحبا بالناس الكل نهار الخميس 3 سبتمبر في les locaux de la FMSA. مدام فاطمة المتهمم، مسؤول عن الانتداب والتواصل مع الطلبه، مدام منى جعيدان، رئيسه قسم ادارة الاعمال. حديثنا اليوم كان حول الكلية الخاصة للتصرف وعلوم الادارة بسوسه. نعاود ذكركم، نهار الخميس بيبانو مفتوحة à partir من 9 نتاع الصباح. مرحبا بكم، il y aura كيما قلت لكم le programme détaillé على ال page Facebook نتاعنا FMSA Sousse. هكا نكون وصلنا لاخر نجمة صباح. مرحبا بكم يا مدام. ريت مسألة في صار الحكاية، تعدى الوقت سهل على الاخر. يجاوب بحذنا الناس الكل، تنجموا تتابعونا راهو زاد على ال page officielle Facebook نتاعنا كام live. Un grand merci l'équipe كامله، صاي ميرسي على تصاور، منى côté prod و animation تعبنك برشا كالعاده، في دقيقة تصاين منى، مريم اللي اخترت لكم برشا موزيكا، ما ننساوش l'équipe كاملة في ال prod و rédaction. 6 نتاع الصباح غدوه على نجمه FM. Ciao ciao، bye bye، à demain. كل حد فينا كان يحلم بخدمة يحبها، يشوف فيها.